مساء الخير عليكم حبيباتي الغاليات، ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تلقاكم لا فيديو تاعي بخير وعلى خير. نهار جديد وفيديو جديد. اليوم فيديو على بالي باللي هذا الفيديو راح يحمسك، هذا الفيديو راح يهنيك من مشاكل كامل تاع شغل في الدار. المراه الخدامه، المراه اللي تربي، المراه اللي راهي مريضه، المراه اللي انصت، كامل بعد ما تتقيدي بهذا الجدول وخطوات صغيره ديريها تولي ديري التنظيف الأسبوعي تاعك. يعني مرة في السمانة ديري تنظيف أسبوع. هذا التنظيف راح يخلي دارك دايما نقية. اليوم جبت لكم تنظيف الأسبوعي اللي نعتمده أنا، هذا الكراس أنا نخدم به. منين نحصل نلقى روحي باللي بديت نديكالي شويه على الاخر، نروح للجدول تاعي نبدا نتقيد به. دارك دايما تقعد نقيه. صدقيني يا حبيبتي، هذا هو الهدف تاعنا احنا الامهات. دار نحبوها توجور تقعد نقيه. هذا الجدول راح يعاونك باش دارك دايما الله شتي دوك الديور تدخلوهم دايما تلقاوهم بيرفكت. هذه هي دايما يكونوا منظمين. النظام هو اساس كلش. دابا حبيباتي الغاليات نبداو. اليوم بديت لكم التنظيف تاعنا ولا الروتين تاعنا من يوم الاثنين. يوم الاثنين درت لكم تنظيف الصالون والغبره. واش معناتها؟ اول حاجه كي تنوضي بعد صلاتك، اكيد الصلاه هي اللي دير البركه في الدار ودير الراحه في الدار. بعد صلاتك تتقهوي تروحي للصالون تاعك. وعلاه؟ باسكو الصالون حنايا نعتمدوا عليه. انا نحب نقي صالون، لازم يقعد دائما نقي. يجوك فيه ضياف تروحي تفوتي اول حاجه يوم الاثنين درت لك الصالون، تروحي تنقي كامل الصالون تاعك، تمسحي الغبره. الا عندك ريدو مسخ تنحي تغسليه. الا عندك الاخر لي كوفر ماطلا ولا الكوفر تاع الصالون تنحي تغسليه. الا عندك دي طاش هكا في الحيط تروحي تمسحيهم كامل. تجوزي كامل على الصالون تاعك، ترجعيه نقي يشعل وتعاودي تسيقي كامل حالتك. الزربيه تاني الا كانت مسخه تغسليها، الا ما كانتش مسخه تنفضيها الله كامل، تعاودي ترجعيها وتغلقي صالون. تعطليه اكيد وتغلقيه. راكي تهنيتي. نهار اثنين خلاص مع انتهاء الصالون هذاك راح يشد لك سمانه. الا جوزتي عليه سورتو اللي كيما انا ما يدخلوش، راكي يجيو ضياف ولا جوزي عليه هذيك النشافه سيبون. عندك يوم الثلاثاء غرفة النوم، يعني الشامبرة تاعك. شوفي الشامبرة تاعك هي الحاجة الأساسية اللي لازم تاني تكون نقية في الدار. وعلاه؟ باسكو هي اللي تكون فيها الراحة تاعك. تاني الزوج يكون مرتاح كي يدخل داره ويلقى الشامبرة تاعو نقية. عمالة حبيبتي ركزي على التعطيع تاع الشامبرة. البنك دايما ما تخليش مكتظ فوق الحوايج، ولا دايما البنك تاعك نظفيه بيا، مسحي الغبار. الكوافيس تاعك نظميها دايما حبيبتي. على بالي بلي ما كاش لي هكا ما تجيش فتره يمل من الشغل يكره، بصح حاولي انك الشامبره تاعك تخليها دائما مركز الراحه تاعك. تولي تقولي كي نروح نريح تجيك ديريكت في بالك الشامبره كي تقعدي فيها، تشمي غير ريحه شابه، تشوفيها مخمله، المنظر تاعها يعطيك نفسيه بيا. نهار ثلاثه قلت لك تروحي للشامبره تاعك حبيبتي الغاليه، طبقي الحوايج تاع الخزانه الا عندك مخروبه شويه، ولا وإلا عندك ريدو ولا ليدغا ولا اكيد حتغسليهم. مسحي كامل الغبره تاني. كاين حاجه واحده اخرى حبيبتي الغاليه، انا كي درت لك هذا التنظيف الاسبوعي، شوف مانيش ندير لك بزاف فيه ولا رانديره لك مكتظ، باش نتيا يكفيك الوقت انك تروحي طيبي عشاك طيبي غداك تلهي بولادك. تسمى لازم في هذاك النهار حاجه تركزي فيها، ماشي شغل كامل على ضربه. هذا هو الهدف تاعي، نوري لك باللي شغلك ما تخدميش على ضربة كامل. ما كاش حتى إنسانة تقدر تخدم شغلها كامل في النهار وكل يوم تعاود نفس الشغل كل يوم في النهار راح تهدك يا حبيبتي. عندك الأربعاء درت لك غرفة الأطفال. الأربعاء تسيي تركزي بيا مع ولادك، نقي لهم شامبرة تاعهم باش يكونوا آلز باش يقراو. حاجة الأولى. الحاجة الثانية لازم توقفي على قرايتهم، توقفي على النظافة تاعهم، باسكو راهي شغل نصف الأسبوع. لحقنا نص الاسبوع من بعد الخميس شوفي ولادك، شوفي لهم شعرهم سيرتو دوكا ليكول. البنات راح يقيسهم القمل وكامل، لازم تفيريفي كامل. نهار الاربعاء توقفي على ولادك ربيع. عندك الخميس نهار الخميس شوفي عندك المطبخ، تروحي ديريكتومون للكوزينه تاعك. وعلى الخميس باسكو بالجمعه
ما نحبش انا عن نفسي ما نحبش نخرج على الحاله. الزوج اغلبيه الجمعه يقعد في الدار، نحب تكون نهار عباده تاع الجمعه، تجوزي ديك نشافها مع الصباح، طيبي هذيك الطعيمه ولا حاجه تراديسيونيل، وراكي قاعده تعطري الدار، وراكي قاعده تدوري في هذوك الاجواء الايمانيه تاعك. تدوري في حاله بيا. ايبا نهار الخميس عندك تروحي للفريجر تاعك تنقي الفرن تاعك مليح، تعاودي تجوزي كاع لا فايونس فوق البوطاجي بلا جافيل كيما ما ندير لكم انا في الروتينات تاعي. اللي متعرفش قناتي الاولى راهي روتينات ام لطفلين، راح نخليها لكم في اول تعليق مثبت. المهم حبيباتي، قلت لك من بعد تجي الجمعه، عندك نهار الجمعه حبيبتي كما قلت لك عباده وراحه. اقراي القران تاعك، تقربي من ربي، ادعي ربي، نوضي من الفجر وانت تقراي تجوزي حاله هاك نشافع الحاله تاعك، وقعدي ريحي روبوزي فيها، هدري مع اولادك، ديري هكا حاجه، قعدي مع اولادك وراجلك. لازم نهار الجمعه استغلي يوم في الاسبوع تقربي منه من اولادك، تقربي منه مربي، ماشي غير شغل شغل شغل. الدنيا هذه شغل، مي كي ترتبي روحك دارك تكون نقيه ومامطو راكي انتي في الاجواء الايمانيه. ديري العنبر، ديري البخور في الدار، تحسي باللي راكي نهار الجمعه عشتيه بيان، ويكاند عشتيه بيان، مالغري ما تخرجش، ماشي كلشي بدراهم، ماشي كلشي بالتحواس، مالغري في الدار تحسي روحك باللي راكي جوزتي جو ايماني، تحسي روحك باللي قربتي من ربي. مع ان التقرب من ربي كل اسبوع، لكن على بالنا باللي ضغوطات الحياه ومشاغل الحياه هي بعدتنا بزاف على الحاجه اللي تخلقنا على جالها، وهي الذكر، وهي طاعه ربي سبحانه، وهي قراءه القران، وهي الصلاه، وهي على بالي. مين بصح خصي يوم في الاسبوع لهاد الاشياء باش تكوني دائما حبيبتي مرتاحه في حياتك، وتكون لك هذيك الخيقه والقنطه اللي تكون صدقيني اللي بعد على ربي دائما حياتهم مضغوطه. قربي من ربي وتشوفي حياتك كيفاش تتبدل. عندك السبت تنوضي صباح بكري بعد ما تصلي اكيد تقهوي كامل، احكمي دارك، سيقيها من سسها راسها، سيقي كامل الدار ديالك باسكو الجمعه ديجا راكي ما خدمتي والو، جوزتي لها برك، سيقيها كامل تولي لك نقيه تشعل، واهتمي بروحك. دوك السبت كاين بزاف اللي يحبوا يخرجوا فيها باسكو شتو المارشيات القضيان وكامل. حبيتي تخرجي حبيبتي اهلا وسهلا، حبيتي تقعدي في الدار تهتمي بروحك، ديري الغوتين الاسبوعي تاعك كسكين كاي اللي حبيتو ندير لكم هكا اشياء طبيعيه ديريها في الدار تخليك بوبيه يا حبيبتي. المهم انتي واش حبيتي. عندك ثاني يوم الاحد. يوم الاحد هو يوم متعب للدراري باسكو بعد الراحه هذيك الامهات الكامل. اما لا يوم الاحد نظفي غير لادوش تاعك بيان، نقيها بيان، اعطيها تفح فيها الله الله، وراكي قاعده حبيبتي مع وليداتك طيبي بيان سحر عشاتك وماكلتك، وكي قاعده مع وليداتك تسنيهم يجوا، تحلي لهم تمارينهم، تشوفي واش داروش الافور الاختبارات هذه هي. شوفي حبيبتي عندي نصائح في الاخير راح نمدهم لك باش تخلي روحك دايما منظمه. شوفي حبيبتي، عندك خدمتك تكون خفيفه، حتى لو كان كل نهار تخدمي ديري حاجه، ما تكلفيش روحك كثر من طاقتك. مهم ديري كل نهار حاجه باش ما تراكمش عليك الاعمال. حاجه اثنين، حضري قائمه الاعمال كل صباح باش ما تنسيش واش راح ديري وتتلفك وتقعدي خالطه منا. ديري الصباح كي تنوضي الصباح بون شدي ورقه وستيلو، ندير هادي اليوم ونروح نريح. هذا نصيحه من عندي وهذه اللي تحسسني دايما بالراحه. شوفي حبيبتي، كل ما تكملي شغلك استعملي معطر، هذا المعطر يكون خفيف يعطيك راحة، وتاني تحسي بالنظافة في هذيك في الدار. النصيحة الرابعة، خذي وقتك، ماشي لازم كل شيء دفعة واحدة. شوفي حبيبتي، خذي وقتك في شغلك، ماشي لازم تكتبي لك القائمة إلا ما كملتيهاش، سي با لا فان دو موند. الا ما كملتش هذيك القائمه سي با لا فان دو موند. انا حبيباتي الغاليات لحقنا نهايه الفيديو، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنسوش تزوروني في قناتي تاع روتينات ام لطفلين، راح نخليها لكم في اول تعليق مثبت اذا تثبت معايا التعليق باسكو قناتي جديده. سينو روتينات ام لطفلين راح تلقاوها في اخر الفيديو. ما ليا غير نقول لكم بقوا على خير ودمتم في رعايه الله وحفظه.